Preview. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير. اليوم فيديو جديد. اليوم البنات ان شاء الله غادي نصاوبوا بغيت نقول لكم القديد. اليوم البنات ان شاء الله غنصاوبوا الخليع غنصاوبوا بالقديد ان شاء الله. نهضروا شويه على القديد. بالنسبه للقديد البنات، يعني انا ديجا هو عند كيفاش صاوبنا القديد، خليوها ليا في لي كومونتير وغادي ندير لكم فيديو خاص كيفاش صاوبت هذا القديد، حيت كتبقى كل واحد وطريقته. المهم البنات، هنا عندي القديد واجد، فيه الاعشاب ديالو باش صاوبناه، المليحه ديالو. غير انا غسلته واحد شويه، لاحظتوا معايا انا غسلته شي شويه غسلته من الملحه، حيت فيه الملحه بزاف. كي قلت لكم البنات، المهم القديد تقطعوا كي بغيتوا، يمكن لكم تقطعوا صغيور كيف يعني كيما بغيتوا يجيكم الخليع ديالكم. انا هنا غنحاول نقطع واحد شويه بحال هكا. كي قلت لكم البنات، انا هذا فيه الملحه بزاف، داكشي باش ما بغيتش الخليع يجيني مالح بزاف، داكشي باش غسلته شويه من الملحه. نتوما الا كنتو دايرين، المهم لا كيتوقع على حسب الذوق. الا كنتو كتبغيوه يجي مالح بزاف خليوه، بغيتوه يجي شنو نحتاجو البنات؟ غنحتاجو كذلك زلافه ديال زيت البلديه، هي هذه. وبنات زلافه ديال زيت البلديه، ويمكن لكم ما ديروش زيت البلديه بوحدها الا بغيتو، تخلطوا شويه ديال زيت المائده وشويه ديال زيت البلديه. عندي هنا كذلك الشحمه، ناخذوا شي كاسرونه ولا شي طاوه ولا شي حاجه اللي نطيبوا فيها، ندير فيها هذا الحمات. بقيت خليت شي وحدين بحال هكا كبار. صافي البنات، نسيت ما قلت لكمش بلا انا عندي هنا كيلو ديال القديد. نتوما الا كنتو غديروا اكثر بنات، يعني البنات الا كنتو غديروا اكثر من كيلو، غتضاعفوا بطبيعه الحال المقادير. وحاجه اخرى اللي ما هضرناش عليها، المهم سمحوا لي نديروا في المقادير، ما كنبين لكمش كلشي. عندي هنايا الماء، نجبدوا هنا الشحمه ديالنا. فوالا، هانتوما البنات، عندي هنايا قلنا زلافه ديال الزيت البلديه. الا ما بغيتوش ديروا زيت البلديه بوحدها، يمكن لكم ديروا زيت المائده نص وزيت البلديه نصف، يعني نص هكا ونص هكا. وعندي هنا الشحمه طحناها في الطحانه اليدويه، كتجينا على هذا الشكل، ضروري خصكم تطحنوها البنات. المهم كاس عامر بالماء، كاس كبير، غادي يعني عينا ميزاننا في الماء ما مضبوطش بالضبط. اول حاجه نكحزوا علينا هذا الزيت، الشحمه. غادي ناخذوا الشحمه ديالنا البنات، غادي نديرها هنايا، نضيفها هنايا. الشحمه البنات غنديروها في قبوطه دابا تذوب. غادي نزيد الماء البنات، نديرو غير باش تغطى لينا هذا القديد ديالنا. تقريبا البنات جوج لايف ديال الماء. صافي البنات، دابا غنديوه للبوطه وغيبقى يغلي، وانتم معايا غتشوفوا معايا المراحل كامله. البنات شوفوا معايا ملي بدا كيغلي الماء اللي درناه والشحمه، كنخليوه بحال هكا. البنات وديروا في شي طاوه اللي تكون ثقيله شويه. صافي غنخليوه بحال هكا البنات حتى ان شاء الله ما يبقاش فيه الماء، ما بقاش هذا البخار اللي كتلاحظوا معايا، كتشوفوا معايا البخار اللي طالع ما غيبقاش يطلع الماء، ما بقاش كاع في الخليع ديالنا. وعاد ديك الساعه غنضيفوا الزيت، ما غاديش نديروا الزيت نهائيا دابا. دابا نخليوه بحال هكا، نبقاو نراقبوه مره بالتخلاط.
البنات شوفوا معايا ملي كيفاش نرجع. بقات لينا غير الزيت، خصني نوريكم مزيان. عين باش نوريكم مزيان. شوفوا البنات بقات لينا هنا غير الزيت هانتوما، يعني الماء ما بقاش نهائيا، بقات لنا غير ديك الشحمه بوحدها. دابا البنات غادي نزيدو زلافه ديال زيت البلديه. كيف قلت لكم يمكن لكم ديروها مخلطه، غادي نضيفوها. فوالا خلطو مزيان، غير تميلونجي لينا هادشي هذا مزيان. قلت مهيله البنات، ما القديد ديالنا اولا الخليه ديالنا راه طايب. والبنات بالنسبه للوقت تقريبا شي ساعتين وهو كيطيب، تقريبا شي ساعتين. المهم غطيوه بشي حاجه بشي يطيب على خاطر مره وحركوا فيه صافي. المهم هو البنات طايب معنا الخليه ديالنا، غنخليوه يتميلونجا شي مزيان وصافي. غادي نديروه في القريعه ديالنا. البنات زي ما كتشوفوا معايا يلاه بدات في الغليان ونطفي عليها صافي. ما بغيتش نطيب زيت البلديه بزاف. المهم البنات هو طيب معنا. دابا ان شاء الله غنمشيو وغنشوفوا الشكل النهائي. البنات الخلايا ديالنا هذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى ان شاء الله تجربوه البنات، ساهل بزاف وبنين وكيبقى يعني صوبته في الدار كيجي احسن من اللي كتشريوه. وكذلك هنا البنات بالبيض قبل ما ننسى درتو هنايا مع البيض. يمكن لكم ديروهم في شي بواط ديال الزاج من الاحسن واحتفظوا بهم صافي. يمكن لكم تستعملوهم بزاف ديال الحوايج، مثلا في تعمروا بهم الملاوي كيجيو زوينين مع البيض. يعني البنات كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو الفيديو القادم باذن الله. Inside your self-righteous symphony, I would rather let this go than to bring it on.